أنا اليوم وجعتني كلمة كبيرة برشا من نورس، وجعتني كلمة كبيرة برشا. أنا نورس في اليوم من الأيامات نعزها، نفرح برشا اللي نشوفها تنجح وتقدم وكل شيء. الكلمة اللي قالتها ماهيش باهية في تونس وفي خارج تونس، ماهيش باهية. انزعجت منها، لكن بيني وبينها باش نقولها حط شكون قالها لك عليك أنت، هل تقبليها ولا؟ ثاني حاجة باش نقول كلمة أخرى، أنا في تونس مش مطلقة، أنا اليوم في تونس مازلت متزوجة. أنا اللي كي نطلع نقول، أنا نعرف شنيا نقول، كي نطلع نقول حكيت على زوجي راني نعرف روحي شنيا نقول، مانيش نتبلى على روحي. شفتوا ميكس هبط لتونس انتوما؟ عطوني، شفتوا مرة ميكس نزل تونس؟ ما شفتوه ولا مرة. كيفاش نطلق؟ كيفاش بالريح نمشي نطلق؟ عنا قانون في بلاد، أنا عايشة في بلاد فيها قانون، نتطلق إلا.